واش عمرك وقفتي مع راسك وقلتي علاش حياتك واقفة؟ علاش ما كتحسش بالسعادة رغم انك ما خصك والو؟ يمكن الجواب بسيط بزاف: ماشي الناس اللي كيدمروك، وماشي الظروف، وماشي حتى الحظ ديالك اللي قبيح. اللي كيدمرك هو انت، ولكن بلا ما تحس بهذا الشيء كتدمر راسك كل نهار بعادات صغيرة، بافكار سامة، وبصمت كيقتل فيك الطموحات ديالك. ولكن الجميل في الامر انك تقدر توقف التدمير اليوم وتبدا تبني راسك من جديد خطوة بخطوه. داكشي علاش غادي نحاولوا نعالجوا هذا الموضوع. ولكن قبل ما نبداو الموضوع ديالنا، ما تنساوش تصليو على الرسول عليه افضل الصلاة والسلام. كتفيق في الصباح وتشد التليفون، كتشوف الناس شنو داروا وشنو عندهم وشنو لبسوا، وكتبقى تقول مع راسك انا ما وصلت لوالو. وهذه اول خطوة في طريق التدمير، حيت المقارنة كتخليك تحس بالنقص وكتنسى المجهود اللي درتي بعينيك. حاول تقارن راسك بالبارح ماشي بالناس. سول راسك شنو درتي اليوم وشنو تعلمتي. الا كل نهار كتزيد شوية راك غادي مزيان. منين كتكون مقلق كتلهي راسك في التليفون، ومنين كتكون حزين كتضحك باش تخبى. كتخاف تواجه الالم ديالك وكتخبيه في قلبك، وهكا كتخلي الداخل ديالك يعيا وكتخلي الطاقة ديالك تنقص. حاول انك تواجه المشاعر ديالك، ما تكذبش على راسك. بكي الا خصك تبكي، وكتب وهضر مع شخص كتثق فيه، واخا غير مع نفسك قدام المراية. المهم هو ما تبقاش ساكت وكتخلي داكشي في قلبك. كتخاف يضحكوا عليك، كتخاف يشوفوا فيك شي شوفه ناقصه، وكتخاف ما تعجبهمش، وهكا كتعيش باش ترضيهم وتنسى راسك. وحتى منين كتنجح كيبقاو كيهضروا، يعني باش يرضيو عليك الناس راه غاية مستحيلة. عيش على طريقتك ماشي على طريقتهم. راه الناس غادي تنسى، ولكن قرارك اليوم هو اللي غادي يصنع مستقبلك. الوقت اللي كتغلط فيها كتولي قاسي على راسك بزاف، كتقول انا حمار، انا ما نقدرش، انا فاشل. وهذه اكبر غلطه، حيت كتزرع في دماغك فكرة انك ما تستاهلش. الحل بسيط: بدل الطريقة اللي كتكلم بها مع راسك، سامح راسك وتعلم من الخطا وكمل. كل واحد فينا كيطيح، ولكن اللي كيعرف يوقف هو اللي كينجح في التالي. كتقول غادي نبدا غدا، وغدا كتقول مازال الوقت، والايام كدوز وانت باقي في نفس البلاصة. الكسل ما كيدمرش الجسم، كيدمر الحلم، كيخليك تعيش مرتاح مؤقتا ولكن نادم حياتك كلها. حاول كاع ما تسنى الحماس تيجي، دير اول خطوة دابا، غير بدا وغادي يجيك الحماس بوحدو. القوة ماشي في النية، القوة في الفعل الصغير اللي كديرو اليوم وبعدو وانت غادي، يعني في الاستمرارية. راك ما كتدمرش غير راسك، كتدمر فرصك واحلامك ومستقبلك وانت ساكت وما حاش. ولكن من كتبدا توعى وتبدا تغير هاد العادات البسيطة غادي تولي اقوى نسخه من راسك. لحد الان كنكونوا سالينا هاد المقطع هذا، وكنتمنى انه يكون نال الاعجاب ديالكم. وما تنساوش ديروا واحد like و commentaire باش نعرفكم انكم وصلتوا حتى هاد النقطة هادي.